بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، السلام عليكم مشاهدي قناة بيسن والكرة الأعزاء في فيديو جديد سيكون مليء بأخبار لاعبينا. ابقوا معنا وتابعوا فيديو اليوم لنهايته. كشفت مصادر مصرية أن إدارة سيراميكا كليوباترا قد تلقت دعوة رسمية من الاتحاد الجزائري لكرة القدم تخص لاعبهم أحمد قندوسي. المصادر المصرية قالت أن قندوسي إذن سيكون مستدعى لتربص الخضر المقبل، والذي سيقام في مستهل سبتمبر الداخل، وتواجه فيه الجزائر كل من غينيا الاستوائية وليبيريا ضمن تصفيات الكان. ولم تشر المصادر ذاتها ما إذا كانت الدعوة رسمية أم فقط في القائمة الموسعة، لكن ومن دون مفاجأة قندوسي سيكون ضمن القائمة النهائية، فقد قدم في التربصين الأخيرين مستوى جيد، كما أنه من اللاعبين القلائل الذين يتمتعون بفورمة بدنية كبيرة، وهذا بسبب عدم توقف الدوري المصري طيلة الصيف، مع الإشارة إلى أن الدوري المصري انتهى فقط في الأسبوع الماضي. رغم تعادل فريقه فاردر بريمن اليوم السبت ضد نادي أوكسبورغ، إلا أن الجزائري الأصل ولاعب بريمن ميتشال فايزر قدم أداء أكثر من ممتاز، وكان صاحب البصمة الأبرز في لقاء فريقه. الظهير الأيمن الجزائري كانت له بصمة مباشرة في هدفي فريقه، حيث قدم كرتين حاسمتين في الهدفين، مع تقديم مستوى راق دفاعيا وهجوميا طيلة 90 دقيقة. هذا ما دفع بأغلب مواقع الإحصائيات لمنحه تقييما عال. موقع سوفا سكور منحه تقييم هو الأعلى، وأيضا جائزة رجل اللقاء، حيث رأى أن أرقامه كانت أكبر بكثير من بقية زملائه وأيضا خصومه. فايزر عاد فقط لمواصلة هوايته في صناعة اللعب، حيث كان في آخر موسمين من البوندسليغا دائما الظهير الأيمن الأحسن، ويبدو أنه سيسير على نفس الخطى هذا العام. فايزر كما يعلم الجميع صرح في 4 مرات سابقة أنه يريد اللعب مع الجزائر، لكن الفاف لم تتحرك صوبه، لا مع المدرب السابق ولا مع المدرب الحالي. تهميش فايزر مقابل البحث عن ظهير أيمن في كل مكان لا يبدو مبرر بالمرة. لا يوجد أي سبب يمنع الفاف من توجيه الدعوة له، لأنه فنيا الأحسن، إلا إذا كان هناك سبب غير رياضي أو أنه لا يملك أصولا جزائرية والفاف عاجزت عن تأهيله. موني نادي فرنسي البرتغالي ولاعبه الجزائري بشير بلومي بهزيمة قاسية جدا قوامها خماسية كاملة دون رد ضد نادي سبورتينغ لشبونة. النتيجة أبانت بصورة واضحة قيمة وقدرة نادي فرنسي، خاصة أنها جاءت بعد هزيمتين سابقتين في أول جولتين من الدوري، لتضع بلومي في وضع سيء جدا، ففريقه الحالي ضعيف ولن يساعده على البروز بقوة كما فعل الموسم الماضي. القول بقوة بلومي وأن فريقه لن يساعده أتت من البرتغاليين قبل أن تأتي من أنصار المنتخب. مدرب سبورتينغ روبن أموريم وبعد فوز فريقه بخماسية سئل عن مستوى الفريق الخصم، وهنا قال أنهم لم يخلقوا ضدهم فرص كبيرة عدا إزعاجات الجزائري بلومي. روبن أموريم وصف بلومي باللاعب الذي يتمتع بجودة عالية جدا في اعتراف جديد بقيمته. بلومي قدم مستوى كبير الموسم الماضي جلب له الأنظار بقوة، صحيح أنه قادر على إعادة تقديم ذات المستويات، لكن كل المعطيات تقول أن ناديه الفرنسي هذا العام لن يقاوم وربما يكون أول الهابطين. لذلك إن أتيحت فرصة لبلومي للرحيل عليه الضغط على إدارة ناديه لأجل تسريحه، خاصة أن العروض لا تنقصه البتة. انطلق الدوري السعودي رسميا، وانطلق معه السحر الذي ينطره الجزائري رياض محرز. هكذا كان تعليق أغلب الصحافة السعودية والأهلوية على المستوى الذي ظهر به الدوري الجزائري في لقاء العروبة ضمن أول جولة من الدوري السعودي. فرغم أنه لم يملك مساهمة مباشرة في أهداف فريقه، إلا أن المستوى الفني الذي قدمه رياض جعل الكل يؤكد قيمته. الدوري الجزائري يكون بذلك قد رد على كل المنتقدين، خاصة أساطير الأهلي والسعودية الذين انتقدوا خموله وكسله، لكن في مقابل ذلك عليه الثبات على هذا المستوى وتقديمه بعد كل جولة، وعدم العودة لما كان يقدمه في الموسم الماضي.
البداية القوية جدا لمحرز أتت في وقت جد مثالي وقبل بداية تربص الخضر بأقل من أسبوعين. محرز كان يعاني من وزن زائد وتراجع رهيب في المستوى البدني، لكنه استطاع طيلة فترة التحضير تجاوز ذلك والوصول لفورمة بقية زملائه وتجاوزهم حتى، وهو ما سيكون في صالح من ناحية المنتخب. فأنصار الخضر يريدون المستوى الكبير الذي كان يقدمه قبل 2021 وليس المستويات التي قدمها في آخر عامين. كشفت صحيفة ليكيب الفرنسية أن إدارة أونجي وبعد أن رفضت طيلة الصيف كل العروض المقدمة للاعبهم الجزائري حماد عبدلي، وبعد أن صرحت علانية أن عبدلي غير قابل للتحويل وأن الأندية الراغبة في ضمه عليها أن تبحث عن لاعبين آخرين، يبدو أنها تراجعت. ليكيب قالت أن إدارة أونجي باتت ترحب برحيل عبدلي في الميركاتو الصيفي الحالي. الصحيفة الفرنسية أضافت أن إدارة أونجي تدرس أي عرض لكن بشرط أن يكون جيد وفي مصلحة النادي، في إشارة واضحة أن عبدلي صار متاح للبيع. ليكيب لم تشير ولم تلمح حتى للأسباب التي أدت لهذا الانقلاب الكبير، فبعد أن كان عبدلي هو اللاعب الأساسي في خطط المدرب والقائد الفعلي الذي لا يستغنى عنه، صار بيعه متاح والشرط فقط الحصول على عرض جيد. ليكيب لم تشير للقيمة التي تريدها إدارة أونجي، لكن مصادر فرنسية أخرى قالت أنها ربما تكون في حدود 10 ملايين أورو. التراجع عن الاحتفاظ بعبدلي وإقرار بيعه لا يعني شيء، والإدارة ستحاول الحصول على مبلغ كبير جراء نقله من أجل القيام بتعزيزات، مع الإشارة إلى أن 10 ملايين يعتبر رقم ضخم بالنسبة للأندية الفرنسية التي تريد اللاعب. الحديث عن أندية راغبة في ضم عبدلي يقودنا للحديث عن سانتيتيان. إدارة سانتيتيان قدمت عدة عروض لضم عبدلي واقتربت من ضمه فعلا في نهاية الموسم الماضي، لكن صعود أونجي وقرار الإدارة بالتمسك بعبدلي جعلهم ينسحبون ويقررون البحث عن حلول أخرى. موقع بيت فوتبول كلوب قال أن تقرير ليكيب سيسعد كثيرا إدارة سانتيتيان التي ستعود لطلبه في انتظار دخول أندية أخرى أو عودتها مثل ليتشي الإيطالي الذي يريد عبدلي وسبق وقدم عرضا رفض لأنه هزيل 4 ملايين أورو. ولما لا دخول أندية جديدة تكون قوية من داخل وخارج فرنسا. الميركاتو لم يتبقى عليه سوى أسبوع وسنرى وجود عبدلي على أمل ألا تكون الخليج فقط. كشفت مصادر مقربة من والد اللاعب اليافع ولاعب هارتا برلين إبراهيم مازا أن الاتحادية الجزائرية لكرة القدم قد تواصلت مع والده وطرحت له المشروع الرياضي للمنتخب الوطني وطلبته بالضغط على ابنه من أجل قبول اللاعب مع المنتخب الوطني. الفاف تبدو واثقة من قدرتها على خطف مازا لأنها أغرته باللعب مباشرة في المنتخب الأول، عكس ألمانيا التي سيلعب فيها مع منتخب أقل من 19 سنة، هذا إن تم استدعائه لأنه يلعب في الدرجة الثانية فقط. الفاف ستحاول رغم ذلك مواصلة الضغط بما أنها لم تحصل على موافقته بعد. المصادر نفسها قالت أن الرأي الأخير سيكون للاعب. اللاعب لم يرفض العرض الجزائري لكنه في مقابل ذلك لم يوافق عليه بعد، لذلك سيسعون لمواصلة الضغط عليه لأجل القبول، ولو أن حصول ذلك في القريب العاجل يبدو مستبعد وربما يكون ذلك في أكتوبر أو نوفمبر. السعي وراء إبراهيم مازا يبدو مبرر، فرغم أنه يلعب في الدرجة الثانية ورغم أنه يبلغ من العمر 18 سنة فقط، إلا أنه يشارك كأساسي وبانتظام. ليس هذا وفقط بل متألق على الدوام. مازا عاد وقاد فريقه اليوم السبت للفوز في الدوري على حساب برجنسبورغ، مسجلا هدفا من ثنائية فريقه بطريقة أكثر من رائعة مع تقديم مستوى كبير جدا. الهدف هو الثالث لمازا هذا الموسم من ضمن 4 لقاءات، وهو رقم أكثر من رائع جلب له ثناء الإعلام الألماني اليوم وسيجلبه له كثيرا في الأيام المقبلة. مازا يعتبر حاليا أحسن لاعب في الدرجة الثانية الألمانية وبفارق عن البقية على الأقل في بداية الموسم الحالي، لذلك استدعاؤه إن حدث سيكون مبررا جدا. بعد غيابه عن لقاء الجولة الماضية من دون تبرير للسبب، عاد الدولي الجزائري ريان قلي للظهور في ورقة لقاء فريقه كوينز بارك رانجرز الذي واجه اليوم نادي بلايموث.
على أرضه ضمن الجولة الثالثة من الدوري الإنجليزي درجة ثانية. قل ظهر بديلا فقط وشارك فقط في آخر 10 دقائق من دون أن يترك أي أثر واضح. اللقاء انتهى بتعادل الفريقين هدف لهدف، لكن الأهم هو عودة قلي للظهور. الصحافة الإنجليزية لم تشر لسبب معين لغياب قلي عن آخر لقاء، لكن بنسبة كبيرة كان الإصابة، حيث تمت الإشارة إلى أن غيابه يمكن أن يكون مرتبط برحيله، لكن بما أنه لم يرحل فالأكيد أنه كان مصاب. بعد مشاركته كبديل في آخر لقاء، سجل الدولي الجزائري ياسر العروسي أول ظهور له كأساسي مع فريقه الجديد واتفورد، حيث بدأ لقاء ديربي كاونتي اليوم السبت ضمن لقاءات الدوري الإنجليزي درجة ثانية. ورغم أن واتفورد حقق النصر وبهدفين مقابل هدف وحيد، إلا أن بداية العروسي لم تكن موفقة، حيث لعب فقط لغاية الدقيقة 57 مع تقديم مستوى متواضع. الموسم لا يزال في بدايته والعروسي أصلا يعاني بدنيا، لذلك مستواه قد يكون مبرر، لكنه في مقابل ذلك عليه التدارك سريعا، لأن مدربه في واتفورد لن ينتظره بدون شك. قالت مصادر قطرية أن إدارة الغرافة وفي سعيها للتخلص من لاعب الخضر ياسين إبراهيمي قامت بعرضه على إدارة العربي. المصادر القطرية قالت أن إدارة العربي رحبت بالفكرة، لأنها ترى في إبراهيمي لاعب ممتاز وسيقدم الإضافة، لكنها اقترحت عليه عقد لعام واحد فقط، وقالت أن هذا شرطها ولن تتنازل عنه. المصادر القطرية قالت أن الشرط تعجيزي ولن يتحقق. إبراهيمي يرفض رفضا قاطعا التوقيع لمدة موسم واحد ويريد على الأقل موسمين، حتى أن نفس المصادر قالت أن السبب الرئيسي لمشاكل إبراهيمي الحالية مع الغرافة هي أنها منحته عقدا لمدة موسم واحد إضافي، لكنه يرفض ويصر على موسمين في انتظار تطورات القضية، وهل ستتقارب وجهات النظر مع العربي أم لا، وأم أن المشاكل لن تتوقف. على بعد أقل من أسبوع عن نهاية فترة التحويلات الصيفية، ما زال الدولي الجزائري آدم زرقان يأمل في الرحيل على ما يبدو. لاعب الخضر وفي تصريحات إعلامية للصحافة البلجيكية سئل عن تأخر انتقاله، وهل ما زال يرى أن انتقاله ممكن أن يحدث قبل نهاية السوق الصيفية. لاعب شارلروا بوضوح قال أنه ما زال ينتظر عروضا من أندية جديدة وربما ينتقل. لاعب الخضر قال أنه في حال تلقى عرضا جيدا من الناحية الفنية ويكون عرض جيد لناديه الشارلروا فإنه سيدرسه بدون شك، في إشارة واضحة أنه لا يملك لغاية الآن هذه النوعية من العروض. زورغان قال أيضا أنه يفكر في الرحيل مثل ما يفكر في ناديه شارلروا، فهو مركز على كل التركيز على تقديم كل ما لديه لمساعدة فريقه على تحقيق أفضل النتائج. زرقان ورغم ما قدمه من مستوى، إلا أنه لم يحصل لغاية الآن على عروض جيدة. اللاعب لا يخفي أمله في الرحيل، لكن يبدو أن الأمر صعب، ويبدو أيضا أنه يتجه للبقاء لرابع موسم مع ناديه. تقارير بلجيكية كثيرة تشير إلى أن زرقان في حال بقائه في الفريق الموسم الحالي سيعلن عن تجديد عقده مع إدارة شارلروا ينتهي الموسم المقبل، وإدارة شارلروا لن تسمح له بالرحيل مجانا، لذلك ستسعى للتجديد له في حال بقائه طبعا. إلى هنا يكون عددنا لنهار اليوم قد انتهى، نلتقي إن شاء الله غدا. السلام عليكم.